يا السلام عليكم، مرحبا بكم في la chaîne تاعي، j'espère que تكونوا كاملين لاباس. اليوم مانيش وحدي، راني مع سبيس تون. مع من راني اليوم؟ مع ريان وأمينة. مع من راني اليوم؟ مع سبيس تون. مع من راني اليوم؟ مع سبيس تون. هاي سبيس تون ولا هاي سبيس تون زاكا. اش خاوتي، راكم ملاح؟ انا معكم انتم الزوج ريان وامينه. أنا ملاح، أنا ملاح. ريان بونيف، امينه بونيف، راكم ملاح؟ ça va؟ واش رايكم في الكاميرا جديده؟ شبه شبه. ايوا وزين، ما جديد، abonné ولا ما تابوناش؟ تابونا. abonné ولا ما تابونيش انت؟ abonné abonné. صح. abonné. برشونسيزم برشونسيزم، voilà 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 voilà. هاي قول لهم كلمات ريان، قول لهم شحال في عمرك؟ 5 سنين. في عمرك 5 سنين؟ في عمره 4. قاضي التحقيق، في عمره 4 سنين. علاش تكذب؟ علاش تكذب؟ شحال في عمرك؟ 4 سنين. انت شحال في عمرك؟ 8. 8 سنين. إيه. اكي شاف في واحد الخطره كنا رايحين لدار ماني، ومن بعد نحي بركه بركه متبهلي، ومن بعد حبسنا ال gendarmerie، ومن بعد نحالي ال permis على جالك. علاش نحي بركه؟ راهي انا نسقسي فيها وكنت نسقسيك انت. parce que لازم كي تنخدم بالطوموبيل لازم تكون في عمرك 10 سنين، وانا ماشي في عمري 10 سنين. شحال كان في عمرك هذاك النهار؟ والله ماني شافية. انا راني شافي، راني شافي. 6. راني شافي. كنا رايحين مسافرين، طوموبيل كانت راكبه معايا لقدام، ما كانش كانت كنتي دايره سبته، كنت si si كنتي دايره، كان دايره سبته، كان دايره la ceinture de sécurité. من بعد كي في virage حتى صبنا les gendarmes en face لينا ياك، ايا من بعد حبسني، قال لي حبس. انا غير حبسني gendarme نكره حياتي. قال لي ça va لاباس؟ وثائق السياره؟ كانوا عندي وثائق السياره، ومن بعد هضر معاها. donc انت كنتي السبه اللي نحاول لي ال permis هذاك النهار، داروا لي procès ياك؟ ايه. ايوا بعد قال لها شحال في عمرك؟ انت ما تعرفيش تكذبي، الله غالب. لو كان كذبت عليه قالت له في عمري 10 سنين، لو كان ما نحلنا لا ال permis، ما درنا procès، ما خلصنا لنا 200,000، 200,000 على جالك. واش تحسي كي خليتيني نخلص 200,000 على جالك؟ كان في عمرها 7 سنين، مينا في عمرك 9 سنين دوكا، ماشي 7 سنين. 8. 9 سنين. يو 8. في 2017 كان في عمرك 7 سنين. الله يعطيك عقل. مالا كان في عمرك 6 سنين هذاك النهار. ايه. كنتي صغيرة، حولتي كالبوكيمون، يا حسرة عليك يا مانيش كبيرة. الدنيا. مازلت صغيرة. 9 سنين ماشي صغيرة، 7 سنين ماشي صغيرة، plutôt 8 سنين ماشي صغيرة. هيا دوكا ندور رايان. رايان انت شحال في عمرك؟ ثوك لايف هذا ما على بالوش même pas شحال في عمرك، s'en fout، 4 خطرة، 5 خطرة، 20. أنا 7. هيا. 4. شكون ال joueur اللي عجبك كاع في l'équipe nationale؟ بونجاح. بونجاح. عباك باللي بونجاح راه رايح يلعب مع من راح يلعب؟ مع Maroc. مع موناكو. بونجاح راح يلعب مع موناكو، قال لك راح يلعب مع المروك. بونجاح كيفاش يدير يماركي؟ بركا ما تبهلل، شو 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 البهلل، بركا ما تبهلل. شكون ماندي اللي من يشبه عيسى ماندي تاع؟ Maroc. لا لا، ما هكذا، tu dis n'importe quoi. هضر sérieux، انا نهضرو sérieusement، هضر sérieusement، ما نبغيش تعقلني. من يشبه ماندي؟ ماندي اللي من يشبه هذيك اللي تقول له مرزاق شدني s'il te plaît. ضالية الضالية. وانت اللي من تشبه؟ ضيق. دير la chaîne تاع، دير انت يوتيوب، دير يوتيوب، تحلي chaîne تاع يوتيوب، صح؟ وانت ديري chaîne تاع يوتيوب فيتشر؟ إيه. واش ديري فيها؟ في المكياج. مكياج. هيا نوضي تشوفي، نوضي تشوفي مكياج قدام خوك الكبير وما تحشمي، يا حسرة عليك يا الدنيا. ايوا راهي نقول حاجه للناس اللي راهم يشوفوا فينا، parce que دائما يقولوا لي دير خاوتك معاك في la chaîne، دير خاوتك معاك في la chaîne، donc قول لهم حاجه انتوما. اصبر اصبر اصبر، انت ما تهضرش هكاك parce que تعميها، انت tu dis n'importe quoi يعميها، راني خايف يقول كاش فضيحه ولا. انت يا هضر هضره في المعقول. شوف déjà بدا يتبان، هضر هضره في المعقول، ما تخلطش وما تقولش n'importe quoi. قول لهم كلمه، اصبر، قول لهم abonnez-vous. abonnez-vous. قول لهم ديروا like. ديروا like. دير هكا بيديك. ديروا like. قول لهم روحوا الانستغرام تاعي تابوناو. روحوا الانستغرام ابونا. ابوناو. ابونا. مازال ما يعرفش يهضر، والعام الجاي داخل تقرا، العام الجاي داخل تقرا. مازال ما تعلمش يهضر. قول الرا. لا. الرا. لا. قول رامي. لامي. لامي. قول قا. قول قا. كا. قول قلب. كربون. قلب. كربون. قولي قلب. قلب. انا نقول قلب، قلب، نقول قلب انت. كربون. قول à haute voix. أطوى. تحسب ضبع يا بخش. قول قلب. كربون. قلب. كربون. قول قا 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 قا. كا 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 كا. شوف الكاميرا، قيم الناس اللي راهم يشوفوا فيك، شوف الكاميرا. كا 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 كا. كاكا، je sais pas علاش راك تقول كاكا وانا نقول لك قول قا. انا قلت لك قول كا، قول صح ما تكذبش. قلت لك قول قا. كا. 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 قول كا. كا. علاش راك تقول خا؟ قلت لك قول كا. حابس انت كي حافظه l'alphabet بالفرنسي. ماشي بزاف، مانيش هاي حافظة راهي كاع. شوفي وين تحبس لك السلسله نعاود نسقمها لك، راهي شوفي. A B C D E F G E. U E. O. E. O. La prononciation du français en Algérie, c'est comme ça que ça se passe, ma gueule. E, A, B, C, D, E. A B C D E. F. F. G. G. H. H. I. I. J. J. K. K. L, M, N, O, P, Q, R, S, T. ايوا راهي حفظت شو تاع l'alphabet en français. Voilà. بسم الله. L'alphabet. بسم الله. L'alphabet روح. احفظ l'alphabet. L'alphabet. روح. A B. L B. C D. C D. E F. O F. عاودها. A B C D O F G. آه برافو ساجي. اسماء الحسنى كي حفظت، اسماء الله الحسنى كي حفظتها. مش حافظتهم. انا عندي فيديو تاع امينه كانت صغيره، شحال كان في عمرك هذاك الوقت؟ 5 سنين. كان في عمرك 5 سنين وقيلا كانت تقرا في التحضيري، يعني قبل ما تدخل سنه اولى ابتدائي كانت حافظه كاع اسماء الله الحسنى من الرحمن الرحيم. كملي. الملك القدوس السلام المؤمن، مانيش حافظهم. نسيتي؟ علاش نسيتي؟ لا بس كون نسيت. سي غير صغيرة باك دوكا كبرتي ضربة واحدة. اه نزوميك وجهك، ها هاي قولي كلمة للجمهور الكريم. قول لهم ديروا j'aime. اي وبا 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 ولا راهو داير فطور شباب يعرضونا parce que رانا وحدنا في الدار. donc واش راكي حابه تاكلي انت دوكا؟ واش راكي حابه تاكلي؟ مانيش جيعانة. ماكيش جيعانه؟ وانت واش راك باغي تاكل؟ ناكل هاي باغي تاكل frites omelette. Frites omelette، راك باغي تاكلي frites omelette عند، وانت واش راك باغي تاكل؟ Frites omelette. Frites omelette، frites omelette، ça veut dire quoi frites omelette؟ Frites واش معناتها frites؟ Frites. Frites واش معناتها؟ واش معناتها فريت؟ قول frites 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 omelette، omelette عبالنا واش معناتها وفريت. لا فريط. قلت شو تا قلت قول قلت. تا. قول قا. كا يو كا ماشي كا. المهم واش راكم تفرجوا؟ واش راكم تفرجوا؟ ان شاء الله ما يديروليش copyright على جال سبيس تون parce que مش عارف الا ممنوع ولا ماشي ممنوع. واش هذا الميكي كيفاش يسموه؟ Enfin هذا ماشي ميكي، هذا تاع كيما يقولوا زمردة. وهذا الميكي كيفاش يسموه؟ هذا الميكي كيفاش؟ وهذا الميكي كيفاش يسموه؟ احلام تيمي، ما تفهمش. هذا يسموه احلام تيمي، الله احلام تيمي. Alors قولي لي الخبره تاعك و l'expérience تاعك مع les Mickey، واش هما les Mickey كاع اللي تبغيهم؟ كاين بزاف، مجموعة من الميكي نبغيهم، ما نقدرش كاع نذكرهم. قولي لي ثلاثه ثلاثه. كسلان، أمونة مزيونة كيما اسمي، وميراكيلوس. كسلان، امينه المزيونه. أمونة. امونه المزيونه وميريكولوس. ميراكيلوس. ميراكيلوس. وانت يعطيني ثلاث ميكيات تحبهم. بنتين. بنتين. وبدا وبدا. اي خلطش في الهضره، قول directement درسي لي. بنتين. بنتين وبدا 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 ترفر وبدا. ترفر وبيجيني ولا وشو ترفر؟ وبدا سطاسطاك وبدا. وشو هو سطاسطاك؟ وشو سطاسطاك؟ وشو هو سطاسطاك هذا امين؟ وشو اسماء؟ حنا تاع بكري كانوا باينين اسماءنا، كانوا باللغه العربيه. شوف كان كاين كابتن ماجد، كان كاين غراندايزر، كان كاين واش كنت نشوف محقق كونان. يعني انا المدرسه المخضرمه، انا عشت الجيلين. وزيد دوك نقول لكم واحد الميكي كنت نبغيه فاني، كان يحاسب اللي نسيتوه، كان كاين نسيتو يا ربي. قولوا تشوف معايا الاسماء تاع les Mickey تاع بكري. محقق كونان. كون محقق كونان، المحقق كونان. نعتذر على الخصوصيه تاعك، وليت المحقق كونان هنا عند رهيان، محقق كونان. دوك نقول لكم الميكي كيفاش يسموه، يا ربي يا ربي كنت نشوفو بزاف. دراغون بول، دراغون بول. يلعب دراغون بول بصح. سلاحف النينجا، سلاحف النينجا. مازالوا يلعبوا. مازالوا يلعبوا. ايه. يا خلاص باش ما نطولوش عليهم في la vidéo، نقول لهم حاجه. ارواحي تشوفي امينه، قربي تشوف باش تباني في الكاميرا، في الكادر تاع الكاميرا. ارواحي مورايا غطيتيه. المهم تهلاو في روحكم كاملين، قول لهم تهلاو في روحكم كاملين. لا تهلاو في روحكم كاملين. وإلا بغيتوهم يزيدوا يبانوا هادو، شحال لازم يديروا من like؟ شحال لازم يديروا من like؟ زوج. انت عندك اللغة تاعك، ما نفهمكش اللغة تاعك. يوصلوا ل 500. 500، 500 قليله، لازم يديروا 50,000. قولي 50,000. 50,000. قول لهم ديروا 50,000 like. 50,000 غدا. like. like. يفهم نص كلمة ويعاود 20 كلمة. باش نزيد ندير لكم فيديو مع حنايا ثلاثة. هيا خلاص، اذا بغيتوا تشوفوا فيديو عندنا ثلاثة ديروا 50,000 like. نديرو فيديوهات مع ثلاثة. خلاص هيا. المهم تنساوش تابونا في الانستغرام تاعي، تابونا في la chaîne YouTube تاعي، وديروا like، والسلام عليكم، bye bye. ديروا bye bye. bye bye.